عاشت ايدك، ما شاء الله. يعني انا للامانة انت الهمتني هسه انا اشتري واحدة من هني. الله يخليك. يعني جميل جدا، يعني الشخص من يسمعك ما يمل نهائيا. يعني وتلمس المشاعر. هو الناي. للأمانة. يعني الناي بصورة طبيعة حزين يعني وما يعزف الا، اكو مقولة هنديه تقول لا يستطيع الشخص ان يصبح عازف الا ان كان لديه جرح. والله انا خلينا نجرب، اشوف اليوم عندي جرح. لا، اكيد انت عندك موقع على ال social media. اي، عندي برامج خاصة. شلون تشوف العفو، اقبال حسابات. الناس ويشترون منك، يوصون اونلاين؟ اي اكو، يعني كان بفترة هو انقطع الناي، يعني ماكو واحد يبيعه، فشفته يعني اندثر، فقلت لازم نعيد صناعته بارك الله ونعيد بيك. النشر مالته، لان الموسيقى هي ثقافة وسلام وامان ومحبه تصير بين الناس. اي، فنشرنا الناي وساعدونا بعض الاشخاص يعني على النشر المحافظات وغيرها. اكو بينا دزن للخارج، يعني الدول، بعض الدول شحن، وانتشر يعني الناي عليه اقبال اكثر من بقية الالات الموسيقية. لا، جميل جدا، حتى واحد ممكن انه يتعلم او يستهوي او إي أكيد يقضي طبعاً. يومه او هيك، بس اكيد مو اي واحد، لا شلون لا بسم اكيد هو شلون بصعوبة. انا يعني اريد اي صعوبة يعني. بصعوبه. صح، فواحد نجرب هذا سالفة الجرح. طيب، اليوم انت هذه الامور هم تصور مقاطع فيديو على التيك توك، على ال social media، على هذه الامور؟ اي، اسوي على شلون شفت تفاعل الناس على هذا تفاعل الأشياء؟ كبير صراحة يعني، واكو ناس يحبون هذا الشيء ويرغبونه، وعلي طلبات هواية وحابة ناس هواية تتعلمه، يعني بكافة الفئات المجتمع.